السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى إن شاء الله تستافدوا معايا من هذه الوصفة، يعني بطريقة تقليدية إن شاء الله الرحمن الرحيمين. أنا كنت في البلاد لقيتهم صاوبين هذه الوصفة في البلاد عندنا، لقيتهم صاوبينها كيشربوها إلى فيهم الكحة، ويعني الطريقة زوينة الصراحة. كنرجعوا شوية للتقليدي شوية، وإن شاء الله تستافدوا معايا إن شاء الله الرحمن الرحيمين. ونطلبوا ربي يحفظنا من هذه الكورونا اللي جات في الطريق، يا ربي تبارك وتعالى تحفظنا وتحفظ وليداتنا وليدات المسلمين اجمعين يا ربي تبارك وتعالى. المهم معنا ان شاء الله القرنفل، معنا سميتو هذا الثومه الحمراء، تكون الحمراء، وهذا الزعتر. كناخذوا سميتو الحك، كنديروا فيه الحك، كنديروا فيه شويه ديال القرنفل، قبصه ديال القرنفل، ها هي يعني قبصه هكا. كنهزوها كنديروها بحال هكا، وكنهزو سميتو الزعتر حتى هو، وتنديرو الثومه كنتقبوها شويه بالموس، كنديرو 5 ديال الحبات ها هما صافي. وكنسدو الحك وكنحركوه. المهم هاد الوصفه اللي درتها هي ديجا صاوبتها، هادي خصك تجلس واحد السيمانه، وتقريبا كل نهار خصك تحركها هكا، تحركيها بحال هكا. صوبت وحده ديال ولدي وحده طراجلي. ان شاء الله تكونوا استفدتوا معايا ان شاء الله الرحمن الرحيم، والله يحفظنا ويحفظكم ويحفظ وليدات المسلمين اجمعين. وعليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته.